سلام البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. وهذا الفيديو يلقاكم باحسن الاحوال. المهم انا طولت عليكم الغيبة، ما صورت شحال هذه شي فيديو، فقررت انني نجيكم بهذا الفيديو هذا اللي غنشارك معكم فيه واحد العراسيه ان شاء الله اللي من العائلة قريبه ليا، وكنتمنى ان يكمل عليها الله بالخير. فانا كاينه في دارنا هذا الصباح، نط لقيت ماما كانت مخمله الصالون ديال الضياف اللي عندنا في الدار لتحت، ونط رجعت كلشي لبلاصتو، الخوامي كلشي. فلقيتها قربت تسالي كيف ما كتشوفوا معايا، كانت قلبه الكوات على الجهة الاخرى، دابا قلباتو الجهة الثانية. هذيك غير الشنطة ديالي كانوا فيها شي حوايج ديال ما قلت لكم عندنا عرس، فجبت معايا كلشي، مازال ما طلعتهاش الفوق، حطيتها غير في الصالون التحتاني. المهم انا غادي نمشي للصالون اليوم، بغيت ندير نعاود les mèches لشعري، فغادي نمشي للصالون غنخلي ولدي لماما، وبما كملت هذا الشيء غادي نخلي ليها ولدي وغادي نمشي. الا بغيتو شي نهار ان شاء الله نشارك معكم، ندير لكم جولة في الصالونات اللي عند ماما ديال الضياف، قولوها لي. المهم البنات كيف ما قلت لكم انا راه جيت دابا للصالون. هاد الصالون هذا معتمد عندي صراحة، كنجي ليه بزاف، ولفت فيه في العرس ديالي، فايته مصايبه فيه les mèches نيت، فكيعجبني. غادي نشوف نتسنى البنت بما جات نصايب les mèches. المهم راه انا بديت كنصايب البنات، فما عرفتش هذا الفيديو صراحة كيفاش غادي يجيكم، كناخذ لكم لقطات من كل حاجة، فبغيت نشارك معكم كل شيء وما عرفتش كيفاش غادي يجيكم. كيف ما جا راه غادي نحطو لكم. المهم ما صورت لكم والو البنات، جيت من الصالون جلست، راه لا غد لي هذا ما صورت حتى حاجة، لا غد لي مشيت للحمام، مشيت بالليل للحمام، وهذا راه في الصباح. دابا جات النقاشه كتنقش لينا، فكتنقش ليا انا نقص رجلي كيف ما كتشوفوا، ودابا راه باديه ليا في يديا. المهم البنات غيبان لكم من الحنة دابا في ال dentiste، هذا نهار جديد البنات. البارح فاش درت الحنة، وانتم عارفين ملي كديروا الحنة خاصكم تجلسوا حتى تنشف لكم الحنة مزيان، فدوزت النهار صراحة غير في الدار، نشفت ليا الحنة ومشيت للدار، لداري في العشية. مشيت لداري، كان عندي نقضي شي حاجة، فمشيت لداري تما، ولكني شدني الحريق ديال الدرس البنات بالمعقول. فانا déjà كان عندي معاه rendez-vous وكان سوانا لي الدرسه، ولكني بقات كضرني، فقال لي الا بقات كضرك خاصك ترجعي. فجيت هذا الصباح هذا، واخا راه 12 هذا مشى الحال، جيت لعندو باش يشوف يعطيني شي traitement اللي يبرد عليا هكا الحريق. قال لي normal، mais الحريق راه ما قديتش عليه صراحة. ف une fois غادي يكمل، فبقى قدامي واحد، جيت معطلة، غادي ندخل انايا، عطاني ال traitement وغادي نمشي. اليوم غادي نمشي للصالون، غادي نصايب شعري، غادي نمشي نغسل شعري في الصالون، واخا انا عاد مشيت للحمام. المهم غادي نعاود نغسلو في الصالون باش نصاوبو، غادي نصاوب ضفاري. غادي تمشيو معايا ان شاء الله، اللي درتو راه غنشاركو معاكم، وسمحوا لي البنات. المهم البنات راه كملت دابا، صاوبت شعري وغسلته، دابا صايبت ضفاري حتى هما. هذه راه اختي اللي كاينه قبالتي البنات، حتى هي صايبت شعرها نفس الشيء، جيت انا وخواتاتي بجوج صايبوا حتى هما الضفار والشعر. المهم كنت باغا نصور لكم اكثر، ولكن الصالون عامر، جوج صالونات حدا حدا صايبنا فيهم بجوجهم عامرين. جيت للصالون ديال Simple Prestige، راه كاين في الرباط، راه غزال عندهم الخدمة غزاله. المهم البنات راه حنا كملنا دابا صافي، راه حنا غاديين للدار. المهم هاد الصالون البنات راه زوين عندهم، بالنسبة للتعامل، لا بالنسبة لل prix، لا بالنسبة زعما باش كيخدموا داكشي زوين ونقي صراحة. راه كاين في اكدال، l'adresse ديالو بالنسبة اللي مهتم. هذه la carte fidélité البنات، بالنسبة كديري 4 ديال المرات، 5 كيديروها كيعطيوها لك gratuit. فصافي هادشي اللي كاين كيف ما قلت لكم. حنا غادي للدار، فغادي نمشيو مع الجوج ان شاء الله للدار ديال العروسة، عندها الحنة، غنكونوا غير بيناتنا en famille، ما دايرش زعما حنة كبيرة حتى القاعة ان شاء الله. فإلا لقيت ما غادي ولا صافي. Mimesis Prod et Hit Radio. المهم البنات صافي راه جينا دابا، مشينا للدار لبسنا حوايجنا وجينا للدار ديال العروسة. كيف ما قلت لكم راه عندها النقاشه كتنقش ليها كيف ما شفتوا، راه غير en famille حنا هنا بيناتنا، يعني خوالاتها وحنايا عماتها. صافي هادشي اللي كاين. المهم انا لبست جلابتي هنا دايرها بالراندا البنات وفوقها السلهام ديالها. كاينين خواتاتي واماتي ماما، المهم غير حنا كيف ما قلت لكم en famille. فهادشي اللي كاين البنات. حتى الغدا ان شاء الله عاد دير تكمل الحنة ديالها في القاعة وكلشي غديرو في القاعة. المهم هذه هنا حتى هي ماما، حتى هي دايرة جلابه بالراندا، تقريبا ماشي نفس الخدمة غير راندا، ولكن كل خدمة بوحدها كيف ما كتشوفوا معايا. صافي هادشي اللي كاين. سمحوا لي البنات كنصور لكم غير لقطات واخا مخربقين واخا هادي، سمحوا لي بغيت نشارك معكم كلشي، فكنتمنى انكم تقبلوا على هذا التصوير هذا. دابا خواتاتي كيشطحوا، ما بغيتش نصور انا شي واحد صراحة، فحاولت نصور غير هكا خواتاتي اللي قرابين ليا بحال هكا اللي كنصورهم. يعني كاين اللي ما كيبغيش يبان ما كيبغيش يتصور، فنحترمو اي واحد نحترموه. فكيف ما قلت لكم هادو خواتاتي بجوج اللي لابسه الكحل والاخرى كيشطحوا، فصورتهم ماشي مشكل. المهم دابا جات وقيته ديال الغدا، فغادي نتغداو وغادي نرجع معاكم. المهم البنات جينا معطلين شوية في الصراحة، فما لقيت ما نصور لكم من بعد، بقينا en famille فبقينا كنتعاودوا فنسيت التصوير. فغاد دابا جيت غادي نديماكيي وجهي وغادي نغسلو بهاد gel nettoyant هذا البنات اللي زويون كنستعملو انا وولدي وكلشي راه رائع، مخرجوا ليه الطبيب البنات. فصافي وغادي نعس ونتلاقاو ان شاء الله غدا. المهم صباح الخير البنات، هذا الصباح نضت شوية بكري، غسلت لولدي ووجدت ليه حوايجو وخليته مع ماما مقابلاه، وغادي نمشي دابا للصالون لان العرس بنهار، فغادي نمشي نصايب دابا. غادي نمشي لداك الصالون اللي صايبت عنده les mèches، فدايره مع البنت وانتم غنشارك معكم كلشي. المهم البنات دابا وصلت للصالون. المهم جيت بكري لان البنات مازال ما كاينينش، معظم ديال البنات ما كاينينش باقي ما جاوش. اليوم الحد، مع جا العرس في الحد ودايرينو بالنهار، فتيسهروا بنهار السبت بالليل فما كيفيقوش بكري. فكيف ما قلت لكم جيت كنتسنى، وبالخصوص البنت اللي كتفاغب ليا واللي دايرة معاها ما جاتش بكري ما كايناش، فبقيت كنتسنى صراحة حتى je pense الوحدة وما جاتش، فاضطريت انني نمشي. بقى ناعسه، كانت عندها شي عروسه قالت لها تخرجي معايا، خرجت مع البارح في الليل فما دخلتش حتى 5 ديال الصباح الله يحسن العوان، فتعطلات عليا ما نقدرش نزيد نصبر، فاضطريت انني نمشي لصالون واحد اخر. كيف ما كتشوفوا الصالون كيف ما كتشوفوا راه كبير البنات، راه فيه حمام لداخل، فيه بلاصة les soins، في اي حاجة في بالكم راه كاينه هنايا. الصالون راه كبير، هنا غير بلاصة ال brushing. المهم البنات انا غادي نحاول ندير لكم جولة خفيفة هكا في الصالون اللي صاوبت فيه، لان كما قلت لكم بقيت صاوبت الصالون الاول، حتى هذا مولفه كنجي عنده، حتى هي يديها زوينة البنات. المهم كيف ما كتشوفوا معايا هنا بلاصة ال brushing البنات فين كتصاوبي شعرك وداكشي. كاين مثلا عندها الجهة الاخرى البنات، الصالون حتى هو راه كبير، الجهة الاخرى فين كتصايبي المكياج، فين كديري la cire، حتى هو زوين. راني تعطلت مشى عليا الحال، فبغيت ندير لكم غير جولة خفيفة هكا باش تشوفوا تاخذوا فكرة. صافي دابا راه جينا للقاعه، مشيت للدار فتعطلت الصراحة، مشيت للدار بالزرب لبست حوايجي ولقيت ماما موجده، لبست ليا لولدي صراحة تعذبت معايا حتى هي، لبست لولدي. دابا مشينا للقاعه، هذه اختي البنات كيف ما كتشوفوا معايا، هذه اختي ماشي الصغيرة، هذه اللي قبل مني اللي تابعاني، اما هذه بنت خويا، وهذه اللي جالسة حدايا اختي الصغيرة اللي لابسه الخضر. صافي كيف ما كتشوفوا معايا حنا دابا جينا للقاعه، العروسة مازال ما دخلاتش، باقي ما كايناش. صافي ولا كانت شي حاجة غادي نشاركها معاكم. البنات كما كتشوفوا راه كنشارك معكم لقطات، هذه راه ماما وهذا ولدي تتشطح ليا وياه. Where المهم البنات، هذا راه الصباح داز العرس، جينا شوية معطلين مع ديك الوحده. كيف ما كتشوفوا هذا دابا راه 4 ديال العشية ديال الغد ليه، فغادي نمشيو عند العروسة لدارها كيف ما كنقولوا نديو لها الفطور. فالمهم هذه انا وهذه اختي كيف ما كتشوفوا معايا. صافي هذيك ماما، ما كاين حتى واحد صراحة، غنمشيو غير حنايا، ما كاينش الناس بزاف، غنمشيو غير حنا. هذا الفطور، المهم les cadeaux اللي كيجيوها واللي كتاخذ لها ماماها ولا داكشي كنديوه ليها وكنمشيو لعندها نشوفوها، نصبحوا عليها كيف ما كنقولوا. صافي وانتم معايا البنات. المهم انا غادي ندير لكم هكا جولة خفيفة ظريفة. فكيف ما كتشوفوا الحلوة، ال dessert، الماعن اللي عندها اللي كيجيوها cadeau، اللي كتشري ليها ماماها، فكلشي كيديوه كيف ما كتشوفوا. الحوايج، الصواني، هادو les couettes وداكشي كاع اللي كيجيها cadeau، الزرابي كذلك جاوها cadeau البنات. فكلشي هادشي غادي تنجمعوا هكا وكنديو، هذه تقاليد ديالنا البنات. صافي وغادي نمشيو نصبحوا عليها كيف ما قلت لكم. كيديو هكا الماكلة طايبه، ديو كلشي، فكيطلعوا عليها كي صبحات وكيمشيو عائلة المقربين عندهم. سلام البنات. المهم داز العرس، داز الفطور، داز كلشي، دوزت الليلة اللي من موراه كاملة ما صورت حتى حاجة، ما تفكرتش التليفون نهائيا. المهم هذه الليلة اللي من بعد، المهم داز دابا يومين، بهذا النهار راه يومين. فانا دابا غادا لداري صراحة، لان راجلي غيصبح خدام ان شاء الله غدا وخاصني نمشي، وخليت شي روينه في الدار البنات ما نقولش لكم. فغادي معايا اختي، راه هي اللي راكبه القدام، غادا معايا انا ولدي راكبه اللور، حيت رضعت ولدي وهكا ناعس فركبت حدا اللور كيف ما كتشوفوا معايا. صافي وهنا غادي نسد هاد la vidéo البنات. ما عرفتوش الصراحة كيفاش غادي يجيكم طويل ومخربق، فكنتمنى تقبلوا عليا ويعجبكم البنات. فانا غير بغيت نشارك معكم صراحة كاع هادشي اللي درت، بغيت نشارك معكم ولو لقطات، ولو ما كاينش شي حاجة spéciale، ما كاينش شي فائدة. فنقول لكم ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد وفي شي وصفه ولا شي روتين، وما تنساوش تشتركوا في القناة، ومع السلامة.